ازيكم عاملين ايه؟ واهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده هنعمل مع بعض الميني حواوشي للدايت. هنعمل مع بعض عيش الحواوشي بطريقه سهله جدا بدقيق القمح الكامل. طبعا وجبه غدا متكامله، ومهم جدا ان العيش بتاعنا كمان يكون صحي، يعني نكون عاملينه بدقيق قمح كامل، ما يكونش بدقيق ابيض. فدي حاجه مهمه جدا وهتقلل من سعرات الغدا بتاعنا. وكمان هحسب لكم سعرات الرغيف الواحد في نهايه الفيديو. بتمنى تتابعوا الفيديو للنهاية الاستفادة الكاملة، وما تنسوش تشجعوني باللايك والشير والكومنتات الحلوة والاشتراك في القناة لو لسه مش مشتركين. ويلا بينا على الوصفة والطريقة على طول. اول حاجة معايا في الوصفة 1.5 كوباية من دقيق القمح الكامل اللي هو الدقيق الاسمر. هضيف عليها ربع معلقة صغيرة من الملح. هقلبهم مع بعض، وبعد كده هنبدأ نقسم الدقيق. هاخد حوالي نص الكمية، هقسم الدقيق نصين، نص الكمية تقريبا او اقل شوية. وبعد كده بقى معايا كوبايه الا ربع من الميه الدافيه، ضفت عليهم معلقه صغيره من الخميره ومعلقه صغيره من السكر بنفس المعلقه اللي عايرت بيها الملح، اللي هي المعلقه الصغيره بتاعه الشاي. هنقلبهم مع بعض بقى لحد كده ما ندوب السكر والخميره مع بعض. وبعد كده نرجع للكميه اللي احنا قسمناها، دي نص الكميه اللي هي في الطبق. وهنضيف المية بالتدريج، وهبقي شوية احتمال محتاجهمش. طبعا هحتاج اكتر من كده، بس طبعا لازم نضيف المية والسوائل بالتدريج لان كل نوع دقيق مختلف. هنبدأ كده نقلب بالمعلقة. مهم جدا ان احنا نقسم الدقيق لنصين عشان يسهل علينا مرحلة العجن. مرحلة العجن مهمة جدا، ولازم العجينة تكون ملزقة قوي. سواء هتعجني بايديكي او بمعلقة، فخطوة ان احنا نقسم الدقيق دي مهمة جدا عشان بتسهل عليكي العجن. فمهم جدا ان احنا نعجنها كويس لحد ما نحصل على القوام الطري ده. وبعد كده هنضيف بقية كمية الدقيق، وهضيف اخر كمية مية باقية من الكوباية الا ربع اللي هي خلطناها بالسكر والخميرة. وبعد كده هنعجنهم مع بعض. طبعا هتحتاج مية تاني، فمهم جدا ان احنا نزود المية واحدة واحدة، لان العيش اللي بالدقيق الاسمر تحديدا مهم جدا يتضاف له سوائل كويس عشان يطلع معاكم طري. طبعا احتجت ان انا ازود ميه تاني، فضفت كده حوالي ربع كوبايه من الميه. يعني تقريبا كده هي هتاخد كوبايه من الميه، يعني كوبايه ونص دقيق بياخدوا كوبايه ميه تقريبا. هنفضل بقى نعجن فيها كويس جدا جدا لحد كده ما احصل على قوام عجينه مطاطي وفي نفس الوقت بيلزق. فمهم جدا ان انتوا تعجنوها حلو عشان يديكوا عيش طري. كل ما بنعجنها اكتر بناخد قوام عجينه ناعم. مهم جدا ان انتوا توصلوا كده للقوام ده. بعد كده هنبل ايدينا ميه ونبدا نساوي الطبق لحد ما يكون بالشكل ده، ونسيب العجينه تخمر لحد ما تضاعف حجمها. وهنا بقى بعد ما العجينه اختمرت في الحر ده اخدت حوالي نص ساعه. وبعد كده نيجي لمرحله التشكيل. معايا طبق فيه دقيق اسمر ورده، والطبق التاني بقى فيه العجينه. هنبدا كده نرش على الرخامه بتاعتنا شويه من الدقيق الاسمر على الرده، وهنبدأ كده ننزل بالعجينة طبعا لان هي بتلزق جدا، مش هينفع نلمسها خالص بايدينا. وبعد كده هعملها على شكل اسطواني كده، وهنبدأ نقطعها طبعا على حسب ما انتي عايزة حجم الرغيف كبير او صغير، بس انا حبيت ان انا اعمله ميني. هنبدأ بقى نقطع العيش كده بالتساوي، وكل كورة بتعمل رغيف. هم عملوا معايا 6 أرغفة من الحواوشي الميني. مهم جدا ايدينا يكون فيها دقيق ورده عشان نقدر نلم العجينه كده على شكل كوره، ورصتهم كده في طبق. وهنبدا ناخد باول واحده بدأنا بيها وهنبدا نفردها. طبعا السطح لازم يترش معانا دقيق اسمر ورده. مهم جدا برضو مش رده بس، لازم يكون في دقيق عشان يدينا العيش من تحت ما يكونش ناشف قوي. رده بس لوحدها هتنشف معاكم العيش جدا. وهنبدأ كده نفرد بالنشابة الصغيرة لحد كده ما الرغيف يتفرد معانا. ومش عايزة يكون سمكه يعني يكون رقيق قوي، انا عايزاه يكون كده السمك الوسط بالشكل ده. عايزة اقول لكم ان هو سهل جدا، لان طبعا العيش اللي احنا بنشتريه من بره سواء الميني او العادي اللي هو البلدي حتى بيكون كله دقيق ابيض، فده طبعا بيكون صحي جدا جدا ومليان الياف. هنفرد بقى كل الكمية بنفس الطريقة وبنفس الفكرة كده بالشكل ده. شايفين بقى سمك الرغيف عامل ازاي؟ ده كده السمك المطلوب. هنسيبهم بقى على جنب كده يرتاحوا لمدة 5 دقايق. بس قبل ما نسويهم على طول بندهن كده الوش بتاعنا بشوية مية بسكر، علشان بس اشيل الدقيق الزايد، لان انا كده كده مش عايزة وشه يحمر، لان احنا اوريدي هنسويه تاني مع اللحمة. هنبدأ كده نحطه على صينية ألمونيوم تكون سخنة جدا. وممكن كمان تعملوا الوش بمية بس، مش لازم سكر، يعني هو السكر بنحطه بس بيدي لون خفيف جدا. وبعد كده هندخله تحت الشواية يبدأ كده ينتفخ ويقب كده بالشكل ده. وهنا بقى بعد ما طلعته من الفرن وسبته كده يتهوى شوية، وهبدأ كده افتحه لكم هتشوفوا بقى الجمال من جوه عامل ازاي. طبعا عيش صحي جدا جدا بجد، من احلى الوصفات اللي هتجربوها. ممكن كمان تعملوه تاكلوه عادي اللي هو مثلا بالجبنة او في الفطار.
دي بقى هنا لحمة الحواوشي، انا كنت متبلاها قبلها بيوم. دول حوالي 150 جرام، يعني كل قطعة 50 جرام من اللحمة. انا تبلت خلطة الحواوشي بالبصل والبهارات، وطبعا زي ما بتحبوا او زي ما بتعملوها كل مرة تبلوها بطريقتكم. ومعايا بقى صينية مدهونة سمنة، وهنبدأ كده نفرد قطعة اللحمة جوه الرغيف كده بالشكل ده. شايفين بقى انا فردتها ازاي لحد كده ما اتوزعت جوه الرغيف كله. هحط كده شريحة صغيرة من الطماطم، هي خطوة اختيارية، لو مش حابين تضيفوا طماطم ما تضيفوهاش. وهعمل بقى ال3 أرغفة بنفس الفكرة، ان انا احشيها لحمة، وهبدأ كده ارصها في الصينية اللي مدهونة سمنة. وبعد كده هندهن الوش بمعلقة صغيرة كده من السمنة، طبعا حاجة بسيطة جدا، يعني مش عايزين برضو نزود الدهون. واللحمة كمان اللي انا مستخدماها نسبة الدهون بتاعتها مش عالية قوي، فمهم جدا ان انتوا تظبطوا نسبة الدهون بتاعة اللحمة وانتوا بتشتروها. هندخلها بقى فرن سخن على درجة حرارة 240، من 200 ل 240، وهتطلع لنا بقى كده بالشكل ده بعد حوالي تلت ساعة من التسوية، من تلت ساعة لنص ساعة ل5 دقايق. شايفين بقى التسوية عاملة ازاي، وكمان السعرات بتاعتها حلوة جدا. بالنسبة بقى لو هنتكلم في سعرات الرغيف الواحد هتبقى حوالي 150 سعر، فطبعا لو احنا خدنا الرغيفين بحوالي 300 سعر في وجبة الغدا، نقدر بقى نقطع شوية سلطة بقى جنب الأكل ده، وتبقى وجبة غدا متكاملة. شايفين بقى اللحمة عاملة ازاي من جوه، عايزة اقول لكم ريحتها وطعمها حلوين جدا وجوسي جدا، يعني مش ناشفة ولا مفرولة، طعمها حلو جدا. لو حابين تعرفوا الخلطة بتاعة اللحمة اكتبولي في التعليقات، وهكتبها لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. عايزة اقول لكم بقى واخدة سنة قرمشة حلوة جدا، لو عايزين كمان اللحمة يكون طعمها قوي وحلو جدا تبلوها قبلها بيوم. وهنا وصلنا مع بعض لاخر جزء في الفيديو، بتمنى الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك للقناة لو لسه مشتركتوش، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع الف سلامة.